عمو. هلا بيك، هلا عمو. عمو، أنا مو سجلت بالمدرسة. اي، افتهمنا، سجلت المدرسة، اي. عمو، طوني هاي مال موطني. ها، نشيد الوطن، اي. اي، حفظتها. اي والله، خلينا نسمعها. اربع مرات. هيك حافظت اربع مرات. إيه. يلا بالله. موطني موطني الجلال والسنا. شنو عمو، سنام وين جبتيها؟ ادري بيهم جمال وجلال اثنيناتهم سويه، سنام وين دخلتيها بالنص وياهم؟ عمو، بس انا يلا كملي. كمل. والبها والدنا في هوا. شنو؟ مين اجت هاي انه بها ودناها، مين هذولي؟ ها؟ عمو، بس انا حاكيك. يلا كملي كملي، يلا كملي. في هوا ناعما منعما. شنو؟ ناعما منعما في هوا. هذا العراق ابو التاريخ ابو الحضاره، ناعما منعما. عمو، شنو ضارب مزيل؟ ادري. عمو، خلنا حاكيك. عمو، شو تحاكيني؟ بس انا حاكيك. شو تحاكي بس؟ انا كمل. كملي يلا. عمو، كتبت موطني موطني، طلعت لي شدا حسون. يعني اتخذتي من شذا حسون؟ ايه. عمو، حفظتها اربع مرات. عمو، هي شذا حسون نفسها ما حافظه نشيد الوطن، انت تحفظينه؟ عمو، هي غير قلبته على بطنه، غير العراق صار له قد يدور على نشيد وطني جديد، شذا حسون خلال 10 ثواني غيرت النشيد الوطني كله. شو عمو، قلت تحكي؟ بعد حتى ما اريد هاي اقراها. شو ايش تقرين؟ راح اقرا هاي ما طيارة يا حبه واخلص منها. اه.